बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कुरान मजीद का 17वां पारा पढ़ेंगे। आयत नंबर 17। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़रा लिन्नासि जनाबुहुम वहुम फिल गफ़लि मुरजऊन मा यअतीहिम ज़िक्रुम रब्बुहुम हैसु इस्तमाहुम ला यअबुदून लअयादुन क़ुबूहुम नहूब الذين ظلموا هذا بشر مثله أفتأتون السحرة وأنتم تبصرون قال ربي يعلم القول من السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا أهلاما بل أفتراه وشاء فيأتينا بآياتنا كما أولين وما أنتم قبلهم مكار أهقان فهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك نوح إليهم فسألناهم ذكرا إن كنتم لا تعلمون وما جعلنا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم سقناء بعد وأغجيناهم ومن شاء من الماسكين لقد أنزلنا كتابا فيه ذكرهم أفلا تأكلون وكم قسمنا من كمات ظليم أنشاء قوما آخرين ولما أحسونا إذا هم منها يركون لا تنكهون إلى ما أنرفناها في مساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا بني إنا كنا ظالمين فما تأواهم حسيد حميد وما ألقنا السماء والأرض لآبلين ولا أردنا نتخذ تزهانا من دون إنا كنا فئين بالحق على البلاد فيه وإذا هو السحق ولكم الول مما تصفون وله ما في السماوات وما في الأرض عنده لا يستكبرون عن عباده ولا تستهزئون ويسجل النهار فليفترون أما اتخاذوا من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما لا إله لسود وسبحان الرب الأشرع ما يسول لا يسألون وهم يسألون أما اتخذوا ودون الله كل إبراهيم وذكر لبى أكرهم لا يعلمون لحق فهم مؤرزون وما أرسلنا من رسوله ونورهم إنهم لا إله إلا هو فاعبدون وقالوا الرحمن وسبحان رب عباد مكرمين لا يصبرون وهم بأمرهم يعلمون ويعلمون وما خلفهم ولا يشفعون إلا عرضهم شيئا مشرفين ومن يكفرهم إنهم من ظلمات تجري من تحتها الأنهار ظالمين ألم يعلم الذين كفروا أن السماوات وقال كهيم وجعلنا من ماء كل شيء أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض ورسايا وجعلنا سبحان الله يهتدون وجعلنا السماء محفوظ وهم عن آياتنا معذورين وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل يسبحون وما جعلنا بشر قبلهم أفاعا خالدين كل نفس داء بشر وخير فتنة وإليه ترجعون وإذا رآك الذين يتقون إلا يسخرون هذا الذين وهم الرحمن وهم كافرين خلق الله إنسان من أجل سواء آياتي فلا تستعجلون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ويعلم الذين كفروا لا يقتلون عن وجههن نهار ظلام ولهم ينصرون بل تغين
وتعتهم أفلا يستطيعون ولا هم ينذرون ولقد إساء قبل بالذين سقوهم وكانوا به يستهزئون قل المؤمنين والنهار من رحمتك ذكر ربهم مرجئون ألم دعهم تكونوا يستطيعون نساء أنفسهم فلهم يذهبون بل متنا هؤلاء وأباهم أتى عليهم أمور أفلا أن الذين تهرفوا قل إن أنذروكم بالوحي ولا الشهداء إذا ما ينذرون ولن أنفسهم من عذاب لقاهن كن ظالمين وسألمرزين القسط يوم القيامة فلا تظلم نفس شيء وإن كان حق غريمين ولقد أتينا موسى وهارون القرآن وزياء المتقين الذين يخشون ربهم بالمسجد وهم نساء مشفقون وهذا ذكرهم أن فهم لا منكرون ولقد أتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به لعالمين إذا قال لأبيه ما هذه التماثيل اللاتي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم مبين قالوا أجئتنا بالحق أم من العالمين قل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا ذلكم من الشيطان الرجيم فتالله لا يكدن أصنامكم بعد أن تولوا مجرمين فجعلهم جهنم كبرهم إليك يرجعون قالوا من فعل هذا إنهم لمن الظالمين قالوا سميع قروهم إبراهيم قالوا ألعبان الناس لعلهم يشهدون قالوا أنت فعلت هذا بآياتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألونك كانوا ينسكون فرجع على أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمين ثم نكسوا على رسولهم علمة هؤلاء ينطقون قال أفدون من دون الله ما لا ينفعكم شيء ولا يضركم أف اللهم تعبدون من دون الله أفلا تأكلون ولا والنصور لهم إن كنتم فاعلون كنا يهانا كوني يبدون سلام على إبراهيم وأرضوا بهم قياد وجعلناهم خاسرين وجعلنا وتهانا الأرض باركنا فيها للعالمين ووهبنا لهم إسحاق ويعقوب نفيلا وكلا جعلنا صالحين وجعلنا يهدون وأمنا أنفسهم كراد وأقيموا الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين ولوط حكما وليما ونجزينا التي كانت تعمل قبائدين إنكم قوم السافكين وإذا في رحمتك من الصالحين ونوح إذا ندى من قبل فاستجبنا له فنجناه وأهله من الكرب العظيم ونصره منكم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء أجمعين ووددك سلاما إخوامون في الحرث إذا نفسي ظالم كنا حكمة شهيدين وعن سليمان وكل أتينا حكما وعلما وسخرانا مع دواد جبال وزير وعلما لهم يباهم مما بعثناهم شاكرون والسجودون ريها أسيفات تجري بأمره إلى الأرض في رحمتك وقلنا بكل شيء علمين ومن الشيطان له يعلمون أمن دون ذلك وكنا لهم حافظين
وإياها ندى ربه إني مسيس الرحم أنت الرحمن الرحيم فاستهدجاهم لها فكشفنا بهيه من ذو آياتهم وحلم بسيلا على حرام عندنا عربي وإسماعيل وإسهال للكافرين كل من الصابرين وإخوانهم في رحمتك إنهم من الصالحين وذنون ومغزة أنا لنفنئين من ظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا ونحن كذلك مؤمنين وإذا ربهم وأنتم خير الوارثين فاستجبنا لهم ووهبنا لهم يهما وأصلحنا لهم وإنهم كانوا يسعون خير ويدعون ورهبا وكانوا لنا خاشعين والذي أسماء وفقناهم من الروحين وجعلناها وأبناء للعالمين إن هذه نطوق واحدة وأن أنا ربكم فاعبدوا وتقتلون كل راجعون فيعمل الصالحات وهم مؤمنين فلا أكفرنا وإن لهم كاتبون ورحم على قلوبهم إنهم لا يأجلون حتى إذا يأجدون وهم من العذاب ينسون واقترب الوعد حق فإذا شهيد الذين كفروا يقولون قد كنا في غفلة من هذا كنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله جهنم إنكم لهم وردون لو كان هؤلاء لهتاما ما وردوا فكل فيها خالدون له فيها لا يسمعون إن الذين لهم أولئك أن مؤدعون لا يسمعون إسها وهم المشهد فأنفسهم خالدون لا يلقون أولئك هذا الذين كنتم تعبدون يوم تأتي السماء كتي السميد الكتاب كما أباء نريد وعدا علينا إن كنتم فاعلين ولقد وليد من الذين أرزي ينساردون صالحين إن هذا لقوم عابدين وما أرسلنا إلا رحمة للعالمين قل يهوي إنما لآلم لا وحيد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقلوا على سواء وعد قريب مؤتنين إنهم يجهرون ويعلموا ما تكتمون وإن أدري لأظلم فتنة لكم متاع إلا حليم كل الرحمن ورب الرحمن استعلى مستلين يا أيها الناس اتقوا ربك إنا جعلنا سماء عظيم يوم يرودون كل أما أرزأت وزاء وحمل للناس سكارى وما هم يسقاهن عذاب شديد ومن الناس بغير الشيطان مدير كتب أنهم من تولاه فأنهم يزلوه ويأتين عذاب سهير يا أيها الناس إن كنتم فأنهم كانوا متكات ثم من ألاك من تدوان وغير وخلاق المؤمنين في الحرام من نشاء ومسا ثم نخرجهم وثم يعبدون ومنهم من دناء قليل من بعد شيء وترى الأرض مهدا فإذا ماء وأبنى ماء كالمحبين ذلك بأن الله هو حق مؤتوى على كل شيء قدير وإن السبيل لا ريب وإن الله وقود ومن الناس في الأرض ولا حوت ولا قطوب مبين
ثم من سبيل الله في الدنيا ويوم القيامة والحق ذلك بما إنهم اليعبدون وإن الناس يعبد الله على حرف إن أصابه خير به وإن في النقلة مكير ذلك له الحسن المبين يؤدون دون الله وعلى ذلك هزوم المبين يؤدون أقرب بالنفس مودة لأشرون إن الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الله نفس المقدير من كان أن ينصر الله في الدنيا والآخرة بسمع كما فلينظر الهل كتبنا موتزا وذلك أنزلناهم بأمرهم وإن الله يهدى المدين إن الذين آمنوا وعملوا السبحان منكرا والذين أشركوا إن الله بينهم إن الله خلق شهيد ألم تر إن الله يسجد له السماوات والأرض والشمس والجنات وشدائب كثيرا من كثير عليهم عذاب هدين من إن الله يفعل من يشاء فزانهم والذين كفروا قطيعت لهم من نار فيقولون حكام من فيهم مفاء وجولهم ولهم من حديد ولما أردوه منها من غم فيه عذاب حكيم إن الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار أصحابهم عذاب ولباسهم في الأهراء وخاضوا طيبات من القليل وهود سيرة هم إن الذين آمنوا بالله سجد الهرام الذين للسماء الإيقاف فيه عبادة ومن حكمة ظلمات من العذاب أليم وسبحان إبراهيم مكان البينات إن تشر شيئا متهر بين التفائين والقائمين والسجدة وإذا في الناس يأتوك على كل يأتين من كل عميق لشهدوا ما فعلهم يؤذم الله إيمانهم على ما رزقهم من بعده أنيم وقالوا منها وأتيه إباء فكيم ثم لا يؤمنون واليتون بالعسير ذلك يؤذوهم فهو خير لهم وحد لكم إنا يؤذون عليهم من الأسان وجئين نذير حنفاء مشركين ومن شراء وسماء وتقه منتري ورحمتي ذلك من شكائر الله فإنها من القلب لكم فيها على جلام نسلاها بينة إلا وكل جعان آيات الله على ما رزقهم إنام وإنه وهدين وبشر المخلصين الذين ذلك وجأت قلوبا ماسرين على أسباهم والوسلدا ومما رزقناهم ينفقون ويعبدون لكم من شاء والله لفي كريم فزقوا مثله عليها سواء وجونهم قالوا منها وتأيب والمطار ذلك سهرناهم لكم تشترون لي الله لهم وداؤون ولكن التقوى منكم ذلك سهاك والله على من المسلمين إن الله يهدين الذين آمنوا إن الله لا يحب كل كفر وإذا الذين يكبرون ظلموا وإن الله لقدير الذين يأذنون حق يقول ربنا ولا يدفن الناس بعضهم في بعض سواء فصلوات مسجد السلام ويؤمنون الله إن الله يقوم عظيم الذين مكناهم بالأرض وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة
بالمعروف والنهار وإن لهم مأمورون وإن فكذبناهم قبل نوح وهدوم وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب وزقام موسى فأمليهم للكافرين أخفهم كيف كان نكير وكان ومن الظالمين فهي قواعد على أشاهد وبشمشير أفلم يسطوان في الأرض فتكون لهم قلوب يأكلون بها وآذان يسمعون بها وإنها لا تحمل الأرض ولكن قلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب وإن الله وإن يوم عند ربك للمما تعود وقينا من الكريم الله وهي سالمات ثم أقوى المصير قل يا أيها الناس لهم مبين الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم رزق الكريم الذين أتينا مجرمين أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا قبلهم برسول نبي إذا تمنى شيطان من سبحانك شيطان يحمل والله عليم حكيم وجعلنا ويلقي الشيطان فتنة الذين قلوبهم في القسياء وقلوبهم ظالمين أبيت وليعلم الذين ولهم إنهم حق من ربك ويؤتيهم لهم قبلهم وإن الله هذا الذين صراط مستقيم لا يضل الذين كفروا منهم حتى تسآها ويأتيهم عذاب يوم العقاب الملك يومئذ والذين آمنوا وعملوا الصالحات جنة أنيم والذين كفروا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين في سبيل الله أموات ينفتحهم رزقا حسنة وإن الله خير ركين ويعبدون أوثانهم إن الله لعلهم حليم ذلك بسم الله ثم علم الله إن الله غفور رحيم ذلك بأن الله الليل والنهار وأن السميع بصير ذلك بأن الله حق ويدعون ومن دون الله وأن الله ولي الكبيرين ولم تر أن الله في السماء وتسبحون وزرت إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله حميد ألم تر أن الله سجاد والأرض تجري ومن تحت السماء أن تفاق الأرض إن الله بالناس رؤوف رحيم وهو الذي يحكم بعدهم حبيب إن الإنسان الكفر لكن سواء ولا نبأها بالأواد إن كان لعلهم مستثنين وإن جدالك وقل الله أعلم بما تعملون الله يحكم بينهم يوم قوم مؤمنين ألم تعلم أن الله في السماء والأرض إن ذلك لله يسيرين يعبدون من دون الله منزل وما لهم بعضهم وما ينصرين وإذا تتلى عليهم بآياتنا وجوه الذين كفروا يؤمنين بالذين يتلون عليهم آياتنا وبشران من ذلك النهار وعد الله الذين كفروا بئس المصير يا أيها الناس ضرب مثل مستمتع إن الله يدعون الله دون الله عذاب جماعون له وإنهم عذاب شديد إلا بتقواهم من الثواب السلباك ومطول وما الله حق قريب إن الله عظيم إنه من الملائكة من الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يترمعون يا أيها الذين أرسلوا واشددوا وعدوا
ربهم خير لعلكم تفلحون وجعلنا في الله والحق من سماء وألم في الدين من حرام ملات بينهم إبراهيم ملك السلمين من قبل ما فيه رسول شهيد عليم شهداء على النار وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وبالله وفأمال الولا ومن النصير